غيرنا تكفوا ضعفا فإن الله كان عفوا قديرا إن الذين يكفرون بالله ورسوله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسوله ويقولون نؤمن بهذه بعد ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليكم وما أنزل من قبل وبالآخرة هم يؤمنون إنا أرسلنا إليكم وما المسيح ابن مريم رسول قد كلم من قبل رسول ومصدق عليه يقولان تابعا كيف نقول ذلك ما ذرنا يفقون والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون وما يطيعون الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون وما يسألك الكتاب أن تنزل ذلك الكتاب من السماء فقد سأل موسى أكبر من ذلك فقال أرنا جاءت فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل بعد ما جاءتهم البينات فعفونا ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضيهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدقا لما معهم ولما